السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الدرس ديال مبدأ القصور لو برينسيپ دانيرسي. دونك اول حاجه غادي نشوفوا ثلاثه ديال الوضعيات وغادي نشرحوا كل وضعيه وغادي نعرفوا شنو بغينا منهم. دونك لا سيتوياسيون الاولى عندنا la terre qui fait un mouvement de rotation autour du soleil، يعني حركه ديال الارض حول الشمس. دونك اول حاجه غادي نشوف هي لا فورس exercée sur la terre، يعني القوة المطبقة على الأرض. غادي نعتبروا بلي لا فورس exercée par la lune sur la terre négligeable، يعني غادي نهملوا القوة المطبقة من طرف القمر على الأرض. Donc premièrement, la somme des forces égale F. F c'est la force exercée par le soleil sur la terre. C'est bon. Donc deuxièmement, شنو عندي le vecteur vitesse V, toujours le vecteur vitesse tangente à la trajectoire. C'est bon. يعني مماس للمسار et dans le sens de mouvement، يعني في منحى الحركة. donc اشنو كيبان لي هنا؟ كيبان لي بلي le vecteur vitesse et la force sont perpendiculaires، يعني متجهات القوة ومتجهات السرعة متعامدين. donc في هذه الحالة شنو تكون عندي؟ واحد le mouvement circulaire. la direction de vecteur force et de vecteur vitesse sont perpendiculaires. دونك اتجاه متجهات القوة ومتجهات السرعة متعامدان. في هذه الحالة غيكون عندي لو موفمون سيركولير، يعني حركة دائرية. دونك ثاني حاجة عندي لا شوت ليبر فيرتيكال دون بال دو تينيس، دونك السقوط الرأسي الحر لكرة المضرب. دونك عندي واحد الكرة ديال المضرب. دونك هاد الكرة ديال المضرب غادي نطلقوها من الفوق وغادي تنزل نحو الاسفل vers le bas. Donc la somme des forces exercées sur la balle de tennis c'est le poids P، يعني القوة المطبقة على هاد الكرة غتكون هي P. دونك هنا غادي نشوفوا P toujours vers le bas، دائما نحو الاسفل. ودابا غادي نشوفوا لو فيكتور فيتاس. دونك باش نرسموا لو فيكتور فيتاس toujours le vecteur vitesse est tangente à la trajectoire، يعني دائما متجهة السرعة فهي مماسة للمسار. طبقا. دونك هنا غادي يديروا واحد لا كومباريزون ما بين لو فيكتور فورس اي لو فيكتور فيتاس. كيبان ليا بلي سو سون دو فيكتور الينيي، يعني هما عبارة على واحد جوج متجهات اللي عندهم نفس المنحى ونفس الاتجاه. Donc la direction de vecteur force et vecteur vitesse sont alignés. donc اتجاه القوة يوافق اتجاه متجهات السرعة. ففي هذه الحالة يكون لنا حركة مستقيمية، le mouvement rectiligne. بالنسبة للمثال الثالث عندنا موفمون دان بالون. دونك من لا تراجيكتوار، يعني من المسار كيبان ليا سي ان تراجيكتوار كورفيلين، المسار منحني. عندي هنا واحد طفله اللي كتقذف ليا واحد الكريه، وهاد الكريه كتمشي سولون ان تراجيكتوار كورفيلين. دونك هنا غادي نشوفوا لا سون دي فورس سي بي. دونك هاد الكره هذه فاش غتوصل هنا كتبقى خاضعه للقوه واحده اللي هو وزن الجسم بي. صافي. دونك لو بوا بي دونك تيبقى ليا في. في هذا لوكا هو اللي غادي نشوفوا المثال الوحيد اللي غيكون عندي هنا في. اش غادي نرسم في غيعطيني لا دايريكسيون فيغ لو هو هنا فيغ لو با. دونك اللي كيهمني هي لونغل اونتر لي دو فيكتور، يعني الزاويه بين المتجهتين بجوج. دونك هنا شنو غنلقى زاويه الفا، وهنا غادي نلقى زاويه الفا. دونك سو سون دو انغل ديفيرون، يعني هما عباره على واحد جوج ديال الزاويات اللي هما مختلفين. وهنا كنشوفوا بلي متجهات القوه ومتجهات السرعه ما هما متعامدين ما هما متوازيين. وفي هذه الحاله غتكون الزاويه بيناتهم فاريابل، يعني كتغير. طابقين. وفي هذه الحاله غيكون عندي واحد الموفمون كورفيلين. دونك بي تساوي ام فوا جي. معنا ما نديرو بها هنا، غير ذكرتكم بها كعلاقه الا بغينا نحسبوا لانتونسيتي ديال لو بوا بي، يعني بغينا نحسبوا وزن الجسم، شده القوه. لا دايريكسيون دو فيكتور فورس اي فيكتور فيتاس نو سون ني باراليل ني perpendiculaire. فهاد لوكا الزاويه بين متجهات القوه ومتجهات السرعه متغيره اثناء الحركه. لو موفمون اي كورفيلين، دونك حركه منحنيه. الان غادي نشوفوا لو سيستيم ايزولي. سيستيم ايزولي يعني واحد المجموعه معزوله ميكانيكيا. اشنو كنعنيو مجموعه معزوله ميكانيكيا؟ سي ان سيستيم ميكانيكمون ايزولي si
elle n'est soumise à aucune force. يعني نقول أن المجموعة معزولة ميكانيكيا إذا كانت لا تخضع لأي قوة، وهذه راه باينة يعني واحد الجسم اللي ما كيخضعش لشي قوة. دونك هنا السؤال، واش كاين شي جسم فعلا ما كيخضعش لشي قوة على سطح الارض؟ دونك في لا سيرفاس دو لا تير كاع لي كور اللي غيكونوا عندي غيكونوا سومي على لور بوا، يعني حتى الا ما كانش مطبق عليه شي قوه اخرى غيكون الوزن ديالو صافي بون. دونك ديما كاين بي. دونك عندنا براتيكمون ما يمكن ليناش نلقاو واحد الجسم شبه معزول، واحد الجسم معزول ميكانيكيا، سيستم ايزولي. عندنا سيستم واحد اللي هو لونيفير صافي بون، الكون. دونك دابا غادي نشوفوا سيستم بسودو ايزولي، هو مجموعه شبه معزوله ميكانيكيا. ملي جات الفكره بغينا مجموعه معزوله ميكانيكيا يعني واحد لو سيستم ايزولي، ما يمكن ليناش نحققوه تجريبيا. دونك اشنو درنا؟ غادي نجيب واحد لو سيستم اللي قريب ليه ولكن ماشي هو، اتفقنا؟ وغادي نسميوه سيستم pseudo isolé. Donc بحالاش؟ Donc un système est pseudo isolé, c'est les effets des forces extérieures auxquelles il est soumis se compensent, c'est-à-dire que la somme des forces égale 0. c'est bon. نقول أن مجموعة شبه معزولة ميكانيكيا إذا كان مجموع القوى الخارجية المطبقة على هذه المجموعة يساوي متجهة منعدمة، يعني مجموع القوى المطبقة كتساوي 0. طبعا في هذه الحالة شنو غادي يكون عندنا؟ مثلا واحد الجسم في واحد مثلا رجل الفضاء، يعني كنشوفوا دائما في المركبة ديالهم كيكون رجل الفضاء وتيكون ما خاضع عليه حتى قوة، وكيبان لنا أنه كيرتفع على السطح ديال الأرض، يعني بحال كيطير. علاش كيطير؟ لأن ما خضعش الوزن ديالو. علاش؟ لأن مجموع القوى المطبقة عليه شحال كتساوي 0. طبقا هنا غادي نشوفوا واحد المثال وغادي نفهموا مزيان. دونك اول مثال غادي نشوفوا لوطو بورتور. دونك هنا عندي لوطو بورتور اللي هو الحامل الذاتي. هنا عندي طابل اكوسان داغ اللي هي المنضده الهوائيه. لي فروتمون سون نيغليجابل، يعني الاحتكاكات مهمله. كنعرفوا هذا لو سيستيم كنخدموا به الا بغينا نحيدوا الاحتكاكات. دونك لوطو بورتور اي بسودو ايزولي ميكانيكمون. هذا الحامل الذاتي فهو جسم شبه معزول ميكانيكيا، ما قلناش معزول طبقا، يعني بسودو ايزولي ما قلناش ايزولي. الي او موفمون ريكتيلين يونيفورم، يعني في واحد الحركه مستقيميه منتظمه. دونك هادو هما المعلومات اللي عندنا وغادي نشوفوا علاش. دونك غادي نمشيو غادي نحاولوا نديرو دراسه. دونك برومييرمون عندنا لو سيستيم ايتوديي هو لوطو بورتور، يعني مجموع المدروسة هو الحامل الذاتي. ثاني حاجة عندي لو بيلون دي فورس، اون ا دو فورس R et la force P، يعني جرد القوى عندنا جوج ديال القوى P و R. عندنا مجموع ديال القوى كيساوي 0. علاش؟ لأن وحدة كتحيد الأخرى، وحدة كتانولي الأخرى. دونك سو سون دي فورس كومبونساتريس. ما معنى كومبونساتريس؟ يعني وحدة كتانولي الأخرى. اشنو كدير P؟ كتنزل لوطو بورتور لتحت، ولكن التأثير ديال السطح يعني لا رياكسيون دو سول اشنو كدير؟ كترفع عاوتاني الجسم الفوق، ولا السوم ديالهم هو اللي كيخلي هذا الجسم على سطح الارض، ما كيدخل ما كيطلع. دونك لا سوم ديال لي دو فورس كيعطيني 0. علاش؟ لان عندهم لانتونسيتي، عندهم لا ميم انتونسيتي دو سونس inverse et la même direction, donc la somme des forces égale 0. donc c'est un système pseudo-isolé. فهاد المجموعة شبه معزولة ميكانيكيا. علاش شبه معزولة ميكانيكيا؟ لأن مجموع القوى المطبق عليها كيساوي 0. واضح؟ دونك إذا كانت عندي مجموعة شبه معزولة ميكانيكيا كيكون عندي في تساوي كونستانت. ما معنى في تساوي كونستانت؟ في متجهة، سي ان فيكتور. كونستانت بعدا هي ثابت، اذا لو فيكتور فيتاس كيبقى ثابت، ولكن هنا تنهضروا على المتجهه. دونك فاش غادي نقول في تساوي كونستانت يعني تحافظ على نفس الاتجاه ونفس المنحى ونفس الشده. دونك garde la même direction, le même sens et la même intensité. في هذه الحاله غتكون عندي حركه مستقيميه منتظمه، نفس الشده يعني غتبقى غاديه بنفس السرعه يعني منتظمه، نفس اتجاه ونفس المنحى يعني غتكون واحد الحركه اللي هي مستقيميه. دونك سي ان موفمون ريكتيلين يونيفورم، حركه مستقيميه منتظمه. دونك مركز القصور. دونك هنا غادي نشوفوا مركز القصور. دونك لو سونتر دو ماس اللي هو مركز الكتله مازال ما غاديش نهضروا عليه، غادي نهضروا عليه من بعد. دونك اون ايسي ان اوتو بورتور، عندنا واحد الحامل الذاتي. دونك اون دو زيكلاتور ا اي بي مزود بمفجرتين. هاد لي زيكلاتور بالعربيه هما المفجرتين. دونك اشنو كيديروا هاد المفجرتين؟ الدور ديالهم هما انهم في كل مده زمنيه اللي هي ثابته مثلا 25 ملي سكوند غينزلوا
وغادي يعاودوا يطلعوا، مثلا غينزلوا بجوج غيعاودوا يطلعوا. طابقين غتدوز 25 ملي سكوند غيعاودوا ينزلوا وغادي يعاودوا يطلعوا، عاود ثاني غينزلوا غادي يعاودوا يطلعوا. شنو هو الدور ديالهم؟ كيعطيوني لا بوزيسيون، يعني الموضع ديال هذا الجسم في كل 25 ملي سكوند، كيقولوا لي فين وصل، باش كنحدد به لا ناتور دو موفمون، طبيعه الحركه، لا فيتاس موين، لا فيتاس انستونطاني، كاع داكشي شفناه في لو كور ديال لو موفمون. طابقين دونك اون اوبتيان l'enregistrement suivant. دونك هذا l'enregistrement هو التسجيل، هو اللي حصلنا عليه، هو اللي عندي هنا. طابقين دونك عندنا ici deux éclateurs، دونك عندنا deux points A et B. دونك هاد لي زيكلاتور بحال دي ماركور تيكون فيهم المداد، كينزلوا كيخليو لينا نقطه، تيخليو لينا لا بوزيسيون ديال لو كور في واحد لانستون تي، يعني كيخليو لي الموضع ديال الجسم في واحد اللحظه تي. دونك هنا التراجيكتوار A، عندنا المسار ديال A ها هو، والتراجيكتوار دو B ها هو. واضح؟ دونك هذا كيفاش غادي نرسلوه؟ غادي نصيفطوه او ميم طون غنصيفطوه كيدور. دونك هاد لوطوبورتور غيكون كيدور وفي نفس الوقت كيدير واحد الحركه مستقيميه. دونك هنا شنو كيعطيني هاد ليكلاتور بي غيعطيني بحال هكا تراجيكتوار كورفيلين، وليكلاتور ا غيعطيني واحد تراجيكتوار ريكتيلين، يعني مسار مستقيم. دونك ها هو الحامل الذاتي اللي عندي. هنا غادي ناخذ دلتا. شنو هو دلتا؟ سي ان اكس دو سيميتري اللي هو محور التماثل. دونك هنا شنو عندي؟ هاد لو بوين ا هو هذا. دونك لو بوين ا كيعطينا شنو؟ واحد لو موفمون ريكتيلين يونيفورم. ما معنى ريكتيلين يونيفورم؟ يعني حركه مستقيميه منتظمه. باش عرفنا تنشوفوا لا تراجيكتوار، برومييرمون اون لا تراجيكتوار كي داير ريكتيلين. دوزيامون كنشوفوا باللي لي ديستانس باركورو dans les mêmes instants sont égales. c'est bon. دونك هنا شنو عندي المسافات المقطوعه خلال نفس المدة الزمنيه فهي متساويه، وبالتالي السرعه ثابته، وعندي المسار مستقيم، اذا حركه مستقيميه منتظمه، موفمون ريكتيلين يونيفورم. دونك هنا غادي نتخيلوا باللي عندي الحامل الذاتي هو هذا الريكتونغل اللي عندي هنا، وهذا مستطيل ولا واحد مربع. طابقين دونك A B C D. واخ دونك عندنا هنا واحد لاكس دو سيميتري دلتا. قلنا A fait un mouvement rectiligne uniforme. Donc tous les points appartenant à l'axe de symétrie delta sont en mouvement rectiligne uniforme. يعني كاع دوك النقط اللي كيتاميو لدلتا حتى هما تيقوموا بواحد الحركه مستقيميه منتظمه. راه باين هذا الا كان غادي، يعني راه الا كان هذا هو ا، يعني عندي هاد لاكس دو سيميتري كوب ا، يعني كيقطع ليا ا. دونك في هذه الحاله راه جميع النقاط اللي كتنتمي لهاد لاكس دو سيميتري راه غتعطيني واحد الحركه مستقيميه منتظمه. متفقين؟ Maintenant, imaginons que l'autoporteur il est à l'intérieur d'un ballon. C'est bon. Donc غادي نتخيلوا باللي راه هذا لوطوبورتور، هذا الحامل الذاتي درناه وسط واحد لو بالون، غيعطينا واحد لو موفمون دون تو لي سيرفاس. دونك غيعطيني واحد لو موفمون على لا سيرفاس ا بي، شويه في بي سي، شويه في سي دي، شويه في دي ا. دونك حنا غادي نشوفوا غير جوج ديال لي موفمون. دونك لو بروميير موفمون سور لا سيرفاس ا بي اي لا دوزيام سيرفاس بي سي. دونك سي دي راه بحال ا بي و ا دي راه بحال سي بي. C'est bon. Donc premièrement غادي نشوفوا لو موفمون sur la surface AB. غنتخيلوا بلي هذا الحامل الذاتي كيما دابا كيدير واحد الموفمون sur la surface AB. دونك شنو غيعطيني؟ tous les points appartenant à l'axe de symétrie delta en mouvement rectiligne uniforme. غيعطيوني جميع النقط اللي كينتميو لهذا المحور دلتا، غيعطوني واحد الحركه مستقيميه منتظمه. دابا غادي نمشيو غادي نفترضوا باللي هذا الحامل الذاتي كيعطيني واحد لو موفمون sur l'autre فاس اللي هي بي سي دو ريكتونغل. طابقين دونك في هذه الحاله غيعطيني واحد الحركه على بي سي. دونك الا عطاني واحد الحركه على بي سي في هذا لو كا شنو غيكون عندي ان اوتر اكس دو سيميتري، يعني واحد المحور تماثل اخر دونك اللي هو دلتا بريم. دونك الا كان هذا لوطوبورتور كيدير لو موفمون على بي سي tous les points appartenant à l'axe de symétrie delta prime اشنو غيعطوني ان موفمون ريكتيلين يونيفورم، حركه مستقيميه منتظمه. دونك دابا السؤال، الا كانت هذه الكره هذه كتحرك عشوائيا اربيتريرمون، طبقين يعني عشوائيا، دونك غتمشي شويه على لا فاس اللي هي بي سي، شويه على ا بي، شويه. دونك اشنو هي لو بوين اللي غتعطيني توجور ان موفمون ريكتيلين يونيفورم؟ غتكون هي لو بوين دو لانترسيكسيون دي دو axe de symétrie اللي هي لو بوين جي.
فهمنا؟ دونك في الاول غيعطيني كاع لي بوين اللي كينتميو لدلتا غيعطوني حركه مستقيميه منتظمه، في الثاني كاع لي بوين اللي كينتميو لدلتا بريمير غيعطوني حركه مستقيميه منتظمه. ما الا كان تيدور على كاع الاوجه، دونك في هذه الحاله هذا اشنو غيكون عندي؟ غيكون عندي لو بوين جي اللي هي لانترسيكسيون ديال لي دو دروات، يعني دو زاكس دو سيميتري ديال جوج ديال محاور التماثل هي جي. دونك اشنو هو جي؟ كنسميوه سونتر دينيرسي، يعني مركز الثقاله. دونك لو سونتر دينيرسي مركز الكتله، ماشي مركز الكتله عفوا، اللي هو مركز الثقاله. لو سونتر دينيرسي دان سوليد سي لو بوين qui appartient au solide et c'est le point qui garde toujours un mouvement rectiligne uniforme lorsque le solide est pseudo-isolé. يعني centre d'inertie هو واحد النقطة كتنتمي لذاك الجسم الصلب، وفي نفس الوقت هي النقطة الوحيدة التي تقوم بحركة مستقيمية منتظمة إذا كان هذا الجسم شبه معزول ميكانيكيا. طبقين إذا كانوا جميع مجموع القوى المطبقة على واحد الجسم كتساوي صفر، راه غتكون عند واحد النقطة اللي كنسميوها سونتر دو دينيرسي. دونك غتكون غتكون داك لو سونتر دينيرسي غتكون كتقوم بواحد الحركة مستقيمية منتظمة. طبقين في جميع الحالات ديال الحركة، بشرط انه خص يكون جسم شبه معزول ميكانيكيا، خص يكون مجموع القيم المطبقه عليه كتساوي صفر. دونك هادشي شفنا. دونك ونفسه هو مركز الثقاله سونتر دو غرافيتي، والسونتر دو ماس اللي هو مركز الكتله اللي غادي نشوفوه فيما بعد. دونك دابا غادي نوصلنا لاهم حاجه هنا في هذا الدرس اللي هو مبدا القصور، دونك لينونسي دو برينسيپ دانيرسي، دونك اللي هو القانون الاول لنيوتن، بروميير لوا دو نيوتن. دون ان ريفيرونسيال تيرستر، فاش نقولوا ريفيرونسيال تيرستر واحد المرجع ارضي، المرجع الارضي يعتبر مرجعا غاليليا. دونك سي ان ريفيرونسيال غاليليان، سي بون، سوا ان سوليد sur lesquels s'exerce des forces qui se compensent، يعني واحد الجسم اللي مطبقين عليه واحد القوى اللي كيانيليو بعضياتهم، يعني اللي كيحيدوا بعضهم، يعني اللي المجموع ديالهم شحال كيساوي صفر، يعني وحده كتانيلي التاثير، عفوا ماشي كيحيدوا بعضهم، وحده كتحيد التاثير ديال الاخرى. دونك يعني المجموع ديالهم شحال كيساوي صفر. وبالتالي هنا امتى غيكون عندي هذه الحاله؟ الا كان الجسم شبه معزول ميكانيكيا او لا معزول ميكانيكيا. معزول ميكانيكيا ما يمكنليناش نطبقوه، دونك تنخدموا بالاجسام شبه معزوله ميكانيكيا، سي ان سيستيم بسودو ايزولي، سي بون. دونك في هذه الحاله سي في جي تساوي صفر، يعني الا كان هذا الجسم اصلا في سكون، alors le solide reste immobile. دونك هذاك الجسم الصلب غيبقى ثابت ما غيتحركش، المجموع ديال القيم مطبقه عليه غيبقى ثابت. دونك تخيل انت كاين في الفضاء في واحد البلاصه اللي مجموع القيم مطبقه عليه كتساوي صفر، طاير متفقين واقف في سكون، الا ما قصكش شي قوه بطبيعه الحال ما غاديش تتحرك، دونك غادي تبقى فاش في سكون، في جي تساوي زيرو. غنمشيو للحاله الثانيه، الا كانت في جي تخالف صفر، alors le centre d'inertie du solide a un mouvement rectiligne uniforme à la vitesse v initiale. initial يعني سرعه بدئيه. دونك غنشرحوا هذه ونقولوا شنو غيكون. مثلا انت في داك الفضاء وما طبق عليك حتى قوه، هو يجي واحد هو يدفعك، طاردو غير نتخيلوا. دونك اشنو غيوقع لك؟ غتبقى غادي بواحد لا فيتاس اللي هي لا فيتاس انيسيال اللي هي السرعه البدئيه باش تدفعك. الا صيفطك هو ب 5 متر بار سكوند غتبقى غادي ب 5 متر بار سكوند، صيفطك ب 10 متر بار سكوند غتبقى غادي ب 10 متر بار سكوند. تخيلنا الوضعيه ياك. دونك الا كنتي انت في واحد البلاصه مجموع القيم المطبقه عليك كتساوي صفر، الا ما قاسك حتى واحد راه غتبقى في سكون. الا عطاك شي واحد لا فيتاس انيسيال واحد السرعه بدئيه، راه غادي تكمل بديك السرعه البدئيه حتى توقفك شي قوه اخرى. الا ما وقفتك شي قوه اخرى تما بقيتي. متفقين؟ دونك هنا هذا لو برينسيپ ديال ناكسي غادي نحاولوا نعطيو سو فورم ديال دي ريلاسيون. دونك الا كانوا عندي مجموع القوى كيساوي صفر، يعني لا سوم دي فورس اكستيريور اكس تي سيتاجير اكستيريور يعني القوه الخارجيه كيساوي صفر، في هذه الحاله عندنا جوج ديال الحالات. الا كان في جي كيساوي كونستانت، يعني غيكون عندي واحد الحركه مستقيميه منتظمه موفمون ريكتيلين يونيفورم، او لا الا كان داك الجسم واقف غيكون عندي في سكون يعني او روبو. دونك في جي شحال تساوي صفر. دونك الا كان مجموع القيم مطبق على واحد الجسم كيساوي صفر، اما غادي نلقاو في سكون اما غادي نلقاو في حركه مستقيميه منتظمه. هادشي تيقول لي مبدا القصور. متفقين؟ والعكس، يعني الا كان في حركه مستقيميه منتظمه او لا في حاله سكون، اذا في هذه الحاله راه نلقاو مجموع القوى المطبقه عليه كتساوي
صفر. دونك غادي نشوفوا واحد لابليكاسيون، واحد المثال. دونك ابليكاسيون un solide est animé d'un mouvement rectiligne sans frottement sur les plans P1, P2, P3. Voir schéma ci-dessous. Donc اول حاجه غادي نديرو كنحددوا المجموعه المدروسه. دونك لو سيستيم étudié c'est le corps S. تبقين اول حاجه كنديرو. ثاني حاجه كنديرو جرد القوى le bilan des forces. Donc عندنا R تبقين c'est la réaction du plan. هي toujours منين كنمثلوها من le centre de la surface de contact. تبقين لاقيتو معايا في les actions mécaniques. Donc P دائما من هنا من centre d'inertie vers le bas. دابا كنقولوا من le centre d'inertie. تبقين donc P plus R في هاد لوكا كيساوي صفر. علاش مثلنا R perpendiculaire au plan؟ لان لي فروتمون سون نيغليجابل، يعني الاحتكاكات مهمله. R كتكون عموديه على السطح. دونك لو سيستيم S اي بسودو ايزولي، باش عرفناها مجموع القوى شحال تيساوي صفر. دونك في هاد الحاله لو موفمون اي ريكتيلين يونيفورم. الا كان عندك لو موفمون ريكتيلين يونيفورم يعني راه لو سيستيم بسودو ايزولي. الا كان عندك سيستيم بسودو ايزولي يعني راه لو موفمون ريكتيلين يونيفورم. قلنا منين جبنا لا سوم دي فورس ايغال زيرو. متفقين؟ يعني هادي الا رسلنا بواحد لا فيتاس غيبقى غادي ديما لا ميم فيتاس. دونك غادي ندوزو لا دوزيام. Le deuxième cas, pardon. Donc, on a le système étudié, c'est le corps S, bien sûr. Donc, toujours quand je fais le corps S. Donc, le bilan des forces, on a R, la réaction du plan. يعني تفسير السطح هي عاوتاني عمودية على السطح. علاش؟ لأن le mouvement sans frottement. يعني الحركة تتم بدون احتكاك. عندنا le poids اللي هو وزن الجسم toujours vers le bas. Donc, هنا كيبان لي بلي راه لا سوم ديالهم ديفيرون دو زيرو. علاش؟ ما عندهمش لا ميم دايريكسيون. عندهم ممكن يكون عندهم لا ميم انتنسيتي ما عرفناش، ما عندهمش لا ميم دايريكسيون. دونك لا سوم ديفيرون دو زيرو. دونك لو كور اس اي نون بسودو بيريوديك. دونك ماشي شبه معزول ميكانيكيا. هذا ما يمكنش علينا نقولوا عليه شبه معزول ميكانيكيا. دونك لو موفمون اي ريكتيلين فاريي. دونك كنقولوا بلي راه الحركه مستقيميه لان لا تراجيكتوار ريكتيلين مستقيمي. ثاني حاجه فاريي يعني متغيره. طبقين متغيره يعني متسارعه ولا متباطئه. هنا غادي تكون بيان سور غتكون متسارعه، باينه غادي تكون متسارعه. واضح؟ دونك دابا غادي نشوفوا لو troisième cas. Donc le système étudié c'est le corps S. R c'est la réaction du plan. P le poids toujours تنشوفوا le système étudié le bilan des forces كنديروا جرد القوى. عندنا عاوتاني في هذا لو كا P plus R كيساوي 0. donc le système S est pseudo isolé. donc le mouvement est rectiligne uniforme. شوف هنا راه كندير جوج ديال الاسهم رد معايا البال عافاك مزيان. دونك راه الا كان عندك واحد لو سيستيم بسودو ايزولي راه غيعطيك موفمون ريكتيلين يونيفورم. الا كان موفمون ريكتيلين يونيفورم غيعطيك سيستيم بسودو ايزولي. ما معنى موفمون ريكتيلين يونيفورم؟ حركه مستقيميه منتظمه. دونك غادي نتوقفوا في هذا لا فيديو هنا وغادي نلوح لكم فيديو اخر اللي فيه التتمه ديال الدرس. نتمنى انكم تتبعوه حتى هو، وشكرا على حسن المتابعه.